انا برحب بس بالساده الموجودين معانا النهارده. الاستاذه الدكتوره مديحه خطاب، طبعا هي غنيه عن التعريف، عميده طب القصر العيني الاسبق ومدير مستشفى القصر العيني الفرنساوي الاسبق، هي استاذ امراض بطنه في القصر العيني. الاستاذه الدكتوره اميمه الجبالي من كليه الطب جامعه اسيوط، قسم الصحه العامه وخدمه المجتمع. هما الاثنين المنسقين لمحور الصحه تحت المحور الاكبر اللي هو العداله الاجتماعيه في خطه التنميه الاقتصاديه والاجتماعيه 2013-2014. برحب بالاستاذ الدكتور علاء عمر المهدي، هو طبعا اساس استاذ طبيب جهاز هضمي او امراض كبد، وهو موجود معانا بيمثل مؤسسه مصر الخير. برحب بالاستاذ فرغل محمد فرغل، المدير التنفيذي لمؤسسه بنك الشفا، وانا سعيده ان مؤسسه بنك الشفا موجوده معانا النهارده. برحب بالاستاذ الدكتور علاء غنام، طبعا هو كان بينتمي سابقا لوزاره الصحه، لكن هو حاليا موجود معانا بصفته ممثل عن المجتمع المدني، وده اعتقد بيبقى شيء جيد جدا لما يبقى حد في المجتمع المدني مشغول ومهموم بقضيه معينه وهو اساسا جاي من نفس الميدان يعني. فبنرحب معانا النهارده، وهو بيتناول الموضوع من مدخل حقوقي بالاساس، الحق في الصحه. طبعا مؤسسه بنك الشفا اصبح رغم انها مؤسسه وليده يعني ما بقالهاش فتره طويله، لكن اعتقد برضو انها بدات تثبت وجودها في مجال دعم تقديم الرعايه الصحيه لفئات فقيره ومهمشه وعاجزه عن الحصول على الخدمات الصحيه التي تحتاجها. برضو بصوره سريعه برحب بالاستاذ الدكتور خالد زكريا. الاستاذ الدكتور خالد زكريا هو استاذ بيجمع خبرته الخلفيه بتجمع ما بين الاقتصاد والاداره العامه والتخطيط الاستراتيجي، والحقيقه احنا محتاجين الثلاثه. نسيت حاجه يا دكتور خالد؟ نسيت حاجه؟ بنفتقد، وشيء جميل ان يبقى فيه شخص عالم بيجمع فعلا الخلفيه في 3 موضوعات في غايه الاهميه. الدكتور خالد زكريا له خبره وباع طويل الحقيقه فيما يتعلق باعداد الخطه والموازنه والميزانيه، وايضا فيما له علاقه باللامركزيه. دي اهم حاجه، ما انا شايلاها للاخر، انا شايلاها للاخر عشان هي اهم حاجه. دي هتوصل تقول يا ريت طبعا. وهو اللي رافع الرايه الحقيقه حاليا، اعتقد انه يعني الوحيد اللي رافع الرايه بشده في هذه اللحظه حول موضوع اللامركزيه، سواء كانت لامركزيه اداريه، لامركزيه ماليه، وطبعا فيما يتعلق بموضوع تخطيط وتقديم الخدمات العامه. فاعتقد ان احنا اللي بنعمله بيصب في شغل. الدكتور خالد موجود معانا النهارده الحقيقه علشان يساعدنا في الاكسرسايز اللي احنا بنعمله المره دي بناء على طلب من وزاره التخطيط والتعاون الدولي، ان هم كانوا بيرغبوا الى جانب الطلبات المتعلقه بالاستثمارات والخطه والموازنه اللي هي جايه من الوزارات المعنيه، كانوا عايزين انه يبقى في نظره على الخطه من جانب العداله الاجتماعيه، للتاكد من ان الاستثمارات والبرامج والمشروعات اللي بتتقدم بيها الوزارات المعنيه والجهات الحكوميه المختلفه بتصب في النهايه في سبيل تحقيق العداله الاجتماعيه، سواء على المدى القصير او على المدى المتوسط. المدى القصير يعني الخطه، مع عدم الحجر في الحديث عن مقترحات تتعلق بسياسات واجراءات قد تكون متوسطه وبعيده المدى يمكن اخذها في الاعتبار للسنوات القادمه. احنا عملنا ورشه العمل الاولى وخلصنا منها بمقترحات بتصب في مجال سياسات او اجراءات او برامج واستثمارات، سواء عرضها
اللي كانوا موجودين معانا من وزاره الصحه او ظهرت في النقاش من المجتمع المدني والخبراء اللي كانوا موجودين معانا. الجلسه بتاعت النهارده الحقيقه كنا عايزينها تبقى more structured، بمعنى احنا دلوقتي عندنا خلاصه اللي حصل في الجلسه الاولى. الدكتور خالد زكريا يعني هيمشي معانا شويه في موضوع الخطه، والخطه عاده بيبقى فيها ايه؟ خاصه مع التركيز على ما يتعلق بمحور الصحه. فهنشوف بسرعه جدا هي خطه 12-13 كان فيها ايه، وهنشوف برضو هم في 13-14 لحد دلوقتي كانوا طلبوا ايه، وبالتالي ازاي ممكن نجمع الفكر اللي هم ماشيين بيه في 12-13 و13-14، ازاي ممكن نقترح عليهم ان هم يطوروا الفكر ده في ضوء النقاش اللي حصل في الجلسه الاولى، بحيث يعني يبقى في توصيه بتعديل ما تقدموا به من مقترحات يتم ادخاله في الخطه. وفي نفس الوقت برضو بيعنينا ان المنظور الحقوقي يكون موجود معانا، ويعنينا بنفس الدرجه ان مؤسسات تنمويه بتقدم خدمات بينظر اليها على انها بتستكمل فجوات الحكومه مش قادره تقدمها. عايزينهم يبقوا موجودين معانا يسمعوا هي الحكومه بتفكر ازاي، واذا كان عندهم مقترحات تسهل من التكامل وليس الدمج باي حال من الاحوال، تسهل من التكامل بين ما يمكن وتستطيع ان تقدمه الحكومه وما يمكن ان تتكامل به المؤسسات التنمويه من جانب اخر. بس بنحاول ان احنا نعمل ايه، نبقى كلنا on the same page كده، كله فاهم كله بيفكر ازاي. الخلاصه دي هي احنا هنرجع بيها لوزاره التخطيط من ناحيه ولوزاره الصحه من ناحيه ثانيه. فانا بس حبيت اعمل المقدمه دي علشان بس يبقى واضح احنا بنعمل ايه. انا هترك بقى اداره الجلسه الاولى للدكتوره مديحه خطاب، والجلسه الثانيه باذن الله للدكتوره ميمه جزائري. وحسب انا تماما بقى. بالعكس، اولا طبعا بنشكر الدكتوره سماحه الحقيقه على يعني قد كده تفكيرها اللي عندها رؤيه او فيجن واضح لحجم المشكله اللي احنا فيها دلوقتي. وطبعا غير ان احنا بنشكرها على تقديم القيم اكثر مما نستحق الحقيقه، لكن دي طبيعتها. الفكره في الموضوع ان احنا انا تخيلي ان احنا في احتياجات الصحه واضح ان هي احتياجات عاليه، والاحتياجات اعلى من الامكانيات في الوقت الحالي وفي الوقت السابق، مش بس في الوقت الحالي. يعني طول الوقت احتياجات الصحه اكثر من احتياجات المواطنين، اقصد اكثر من مصادر التمويل المتاحه. وبالتالي وبرضه في نوع من عدم العداله في توزيع الخدمات والتمويل وجوده الخدمات اقليميا، يعني اقليم الصعيد غير الاقليم البحري غير العواصم غير القرى المناطق النائيه، في فجوات في المؤشرات، كل ده بينعكس على المؤشرات. فالمؤشرات اكتر حاجه بتبقى صادمه وبتترجم الواقع. فاحنا المره اللي فاتت اتفقنا ان احنا بالتاكيد عندنا فجوه، ودي يعني المنظور الحقوقي اللي الدكتوره سحر بتتكلم عليه بيهز شويه ان احنا بنحترم حقوق الانسان، واول حق او من اهم الحقوق هي الحق في الصحه. وقلنا يعني برضه عرضنا بعض الارقام ان احنا الانفاق اقل مما نحتاج، ومصادر التمويل اقل من اللي احنا نفسنا فيه، وفي نفس الوقت مش بس ان المتاح اقل، انما المتاح مش مستخدم بالطريقه الامثل، وبالتالي في نوع من يعني المحصله اضعف حتى من المصادر اللي هي موجوده. فبنقول احنا في هذا الوقت العصيب كلنا بنمر بمرحله انتقاليه صعبه جدا، والامور الماليه حتى اللي ما كناش راضيين عنه بقت اصعب من اللي ما كناش راضيين عنه. فايه اللي نقدر نقدمه او ايه اللي نقدر نضيفه عشان نضيف مؤشرات الصحه
بالايجاب وليس بالسلب. فالمره اللي فاتت ناقشنا حاجات كتير قوي، ناقشنا ان في مشروع قانون التامين الصحي الاجتماعي الشامل، وناقشنا انه ايه الاحتياجات وايه نقط الضعف اللي موجوده عندنا، وكلنا اتفقنا على بعض النقاط اللي يمكن هقولها باختصار شديد. ان احنا علينا من ناحيه التامين الصحي الاجتماعي الشامل، او من ناحيه ان التامين ما هوش هدف في حد ذاته، انما الهدف هو تحسين الصحه. فعلى خطوات تحسين الصحه ممكن يجي التامين الصحي، لكن حتى لما يجي التامين الصحي كلنا بمناقشاتنا لقينا انه الوقت غير مناسب لاقرار قانون التامين الصحي الحالي بالشكل اللي احنا سمعناه. يمكن النسخ الاخيره اتغيرت، انما بالشكل اللي احنا سمعناه اتفقنا انه ده الوقت يجب التاجيل لفتره بعد ما نعدي هذه المرحله الانتقاليه، لانه ملزم لكل الاطراف، هيبقى فيه اعباء ماديه على المواطنين، وحتى وهو بيستهدف التحسين انما القواعد اللازمه الاعمده اللازمه ما هياش متوفره حتى الان. لا اماكن تقديم الخدمه، ولا شبكه المعلومات اللي محتاجينها، ولا مصادر التمويل، ولا حتى الغطاء القانوني اللي مقترح بيسد كل الثغرات اللي احنا بنتكلم عنها. فدي كانت النقطه الثانيه، انه لما احنا عايزين نوصل لسد او تقليل الفجوه الاجتماعيه من ناحيه الصحه، فيجب ان احنا يعني نتبع سياسه استهداف، مش هنقدر نعمم. فيجب ان احنا هنستهدف ايه؟ هنستهدف افقر شرائح، عشان الفقر والصحه ولاد عم. الفقر بيزيد مشاكل الصحه، ومشاكل الصحه بتنزل بالمواطن تحت خط الفقر حتى لو هو على خط الفقر. فالاثنين يعني بيتناسبوا مع بعض تناسب عكسي. فلابد ان احنا فكرتنا في الاستهداف ان احنا نستهدف افقر الشرائح اللي هم بالفعل مش واصل لهم الخدمات، واذا وصلت لهم ما بتوصلهمش الجوده اللازمه، واذا وصلت لهم ما بيدفعوا فيها اكتر ما بيدفع فيها القادر نسبه للدولة. فده كله محتاجين ان احنا نستهدف. في الوقت الحالي في برنامج فعلا موجود اللي هو ال1000 قرية، افقر 1000 قرية. مش لازم نخترع العجله، اذا كان برنامج موجود يبقى نوصي ان احنا نشتغل عليه، نحط له جزء من الاولويه ان احنا نستهدف افقر الشرائح. ولو خدنا من نظام الصحه الرعايه الاساسيه، الوقائيه والرعايه العلاجيه والرعايه المهاريه وبعدين الرعايه التاهيليه، يبقى الرعايه الاساسيه لازم نحط لها اول استهداف، لان هي بتقدم لو اتقدمت صح بتغني عن 70% من الخدمه الصحيه، وهي دي اللي في ايديها تحسين المؤشرات، برامج تطعيم وبرامج كشف مبكر وبرامج وقايه، كل ده. فاذا استهدفنا نستهدف الرعايه الاساسيه ونستهدف افقر الشرائح، وندرس بقى ازاي نقدر نعدل الخطه، لان احنا برضو بمناقشاتنا عندنا مشكله في التخطيط في حد ذاته. التخطيط اللي هو بالبنود اللي هو موزع كده زي ما نكون قطع شطرنج، وكله ياخد زي بعضه وكل ياخد في وقت واحد ومفيش نظام حساب، في الاخر النتيجه بتاعته مش هي الافضل في الوقت الحالي. فهل هنختار برامج افضل من نختار بنود؟ وخصوصا بنتكلم عن خطه استثماريه، مش بنتكلم عن الباب الاول ولا بنتكلم عن المرتبات، ودي نقطه ضعف مهمه جدا، ان احنا عندنا المرتبات فريق الصحي كلها غير مهدئه، ودي من اهم عوامل ضعف جوده الخدمه. فاذا كنا هنستهدف نمره واحد علينا، وزي ما الدكتوره سحر فكرت الحقيقه، انه التخطيط. اين التخطيط للصحه؟ وهل التخطيط ده محتاج ان احنا ندخل جواه اعمق، نعمل تنسيق اعمق، نعمل مشاركه بين اللي داخلين في الصحه، من محددات الصحه مش بس سماعه وناس ضغط وميكروب، ده التعليم والفقر وفي محددات كثيره، والبيئه والصرف الصحي، كل دول بيدخلوا في الصحه. فكل دول لازم يقعدوا مع بعض ان هم بيحطوا اولويات الخدمه الصحيه. ده الحقيقه اللي اتفقنا عليه بالتقريب في ورشه العمل الاول. في المره دي محتاجين كنا نسمع من وزاره الصحه ونسمع من وزاره التخطيط هم حاطين ايه في الخطه. اولا كان عندهم ايه زي ما الدكتوره سحر قالت في الخطه اللي فاتت، وايه اتحقق منهم وايه ما اتحققش، ومش هاجي اتكلم اللي اتحقق منها بالمؤشرات لان المؤشرات ما اتحددتش بسنه، لكن ايه اللي اتحقق من المستهدف اللي الوزاره نفسها حطته لنفسها. فعشان نشوف النقص جه منين وليه،
وهل نقدر ان احنا نسد ده في الخطه المحطوطه للعام 13 14 وايه اللي احنا كمجموعه عمل نقدر نختار فيه. والجزء الثاني مع وزاره الصحه وزاره التخطيط. ووزاره التخطيط هي عندها الايدين او الدراعات بتاعتها في كل الوزارات، فهي تقدر تعمل هذا النوع من التنسيق وهي بتحط الخطه. فكان املنا ان احنا يبقى معانا انا برحب بالاستاذه بنين اهلا من وزاره التخطيط. وزاره التخطيط مسؤوله عن مدير عام الجامعات الصحيه والبيئه. هاي اهلا هي كومنت بسيطه. يعني انا بعد ورشه العمل فكرت انا مع المؤسسه عندنا، فكلمت المؤسسه انا عندنا مشروع قرية أخذنا قرار استراتيجي على طول بعد ما عرفت فكرة عن الجزء ده. أخذت قرار استراتيجي إن نعمل حاجة اسمها هندخل 1000 قرية هنتولاها بالكامل. يمكن كان لينا اجتماع أول امبارح بس الدكتورة صاحب كانت في اجتماع في الوزارة عشان نوضح الناحية التنفيذية. إن إحنا هنعمل مسألة أو أطفال مدارس في السن من 6 ل 12 هندخل 1000 قرية دول جوه البرنامج بتاعنا في 6 محافظات، يعني محافظة الغربية، كفر الشيخ، البحر الأحمر، سوهاج، هنا الفيوم. دول ال6 محافظات اللي احنا متواجدين. سوهاج، هنا الفيوم، كفر الشيخ، الغربية، البحر الأحمر. دول ال6 محافظات اللي هنشتغل عليهم السنة دي، يعني دول المسائل. هناخد القرى اللي في البرنامج اللي في ال6 محافظات دول هنشملهم كامل. البرنامج فكرته بسيطة جدا، اللي بيعمل مسح وبيعمل ملف طبي لكل طفل من سن 6 ل 12 ويتابعهم لمدة 20 سنة. هيتابعهم زي التأمين الصحي، هيتابعهم من ناحية الكشف، الجرعات، من ناحية التحاليل، من ناحية الأدوية. لو حصل لهم عملية هو اللي هيعملهم على حسابهم العملية والكلام. المهم تحت يعني اسم البرنامج اللي هو ديلر كير، إن هو ديل خالي من الأمراض اللي هو متابع لمدة 20 سنة. فكان البلان بتاعنا خلاص اوريدي توافق مش هنقول يس. التنفيذ خلاص هيبتدي في خلال الشهر ده ونحط الآلية التنفيذية ككونتراكت. إن احنا هناخد 1000 قرية هنتولاها بالكامل من غير جزئي بالنسبة للأطفال. هنبتدي ب6 محافظات السنة دي على 5 سنين هتكون كل الدنيا. وده نتاج. وكانت فكره الدكتوره سحر طب ما تيجوا انتوا ما احنا عندنا داتا وبتاع. فانا قلت نفس كده يا جماعه انتوا ما تعرفوا في ناس شغاله في الحاجات دي انتوا ما تعرفوا. ما فيش الناس مش عارفه بعضيها. الناس مش عارفه بعضيها نوت مور. كانت فكره الدكتوره سحر قالت لي تاني يوم القرار كده. وده الفرق بين يعني. وبرده لما سالتهم انتوا ليه ما فيش كوبريشن بين وزاره الصحه التحاليل؟ ايوه. اتقال حاجه لطيفه جدا ان هم راحوا وقعدوا مع الوزير وقعدوا مع البتاع دوت اتحط عراقيل ما بعدها عراقيل. عراقيل ما بعدها عراقيل لدرجه يقول لي انا من الافضل ما اعملوش اذا كان النظام كده. من الافضل انا هدفع وانت هتقرفني كمان ما بلاش. ده هم كانت هي كده ببساطه. ده كانت القصه بيقولوا له احنا وهنشغل مستشفياتكم بفلوس. يعني انا هديكم فلوس ومش هجيب دكاتره من عندي، هم الدكاتره بتوعكم. وهعمل لكم انكم وهعمل لكم فولو اب اللي هو في القصه بتاع الصحه المدرسيه تمام. فائده المنتفعين. لا معلش انا بس هستأذن. انا هستأذن عشان بس البرنامج بتاع الورشه ما يحصلوش خلل. هنخلي دايما المناقشات بعد ما نخلص. فهو بس دكتور علاء لانه قال الحقيقه مهم جدا جدا. فده يعني مش هقول يشكر انما الحقيقه الحمد لله لوجود ناس بتفكر زيكم. ونتمنى برضه انا دايما بقول لو عندنا شفافيه كفايه وعندنا امانه كفايه وعندنا وطنيه كفايه كل الاطراف هتتكاتف مع بعض. يعني انا بس عشان مش عايزه اقطع ورشه العمل لكن اتمنى انه اللي عمله الدكتور علاء يجي بنك الطعام وانا ما اعرفوش يشتغل على التغذيه بتاعه الاطفال من الولاده لسن 2. لو ده اشتغل على التغذيه فقط السليمه في اطار صحي سليم وادى الاطفال دول جاهزين للمدارس احنا فعلا بقى عندنا جيل سليم.
لو قطعت الحلقتين دول احنا عندنا الخلل ما زال قائم، لانه في السنتين الاولانيين الاي كيو بيتكون، النمو بيتكون، العقل بيتكون، كل ده اذا انا سلمته للمدرسه في حاله تغذويه سليمه انا ضمنت الشاب سليم بعد كده. فعشان نمشي في اطار ورشه العمل نحب نبتدي نسمع الاول الدكتور خالد ومكان حضرتك هنا لان انت المنسق العام لكل هذا، فنحب نسمع لحضرتك وبعدين لاستاذه رينيه الحقيقه